اللي هو موضوع السترايدر مره اخرى. السترايدر هو عباره عن هارش كونتينوس انسبيراتوري ساوند. السترايدر زي هيك هذا الصوت اللي بيطلع هذا اسمه سترايدر، اللي هو عباره عن كولابس او partial closure of the airway during inspiration. partial closure of the airway during inspiration. الاصل يكون عندي الايروي تكون بيتنت، اذا صار عندي كلوجر during inspiration وطلع عندي صوت هذا بسموه سترايدر. هذا الهارش continuous inspiratory sound due to partial upper airway obstruction. اذا السترايدر بيجي معه upper airway obstruction، اذا المشكله بتكون في الابر airway. شو يعني upper airway؟ يعني بنحكي عن اللارynx، بنحكي عن التريكيا، مشاكل في اللارynx او مشاكل في التريكيا، انسداد في اللارynx وانسدادات في التريكيا، وليست مشاكل في البرونكاي، وليست مشاكل في اللنج. هاي ننتبه لها. مثلا سيستيك فايبروزس ما بيعمل سترايدر، النيمونيا ما بتعمل سترايدر، البرونكال ازمه ما بيعمل سترايدر. هاي ننتبه لها، النقطه جابوها بالامتحانات. الاشياء اللي برا زي الفارنجايتس ليس لايكلي تعمل سترايدر، غالبا هي مشاكل في اللارynx او بالايش او بالتريكيا. كوزس اند تايبس، انواع. في عندي انفكشوس سترايد، اكيوت سترايدر اند كرونيك سترايدر. ارجوكم الاكيوت فيه له انفكشوس، فيه له نون انفكشوس. الكرونيك فيه له كونجنيتال وفيه له اكوايرد. انتبهوا لهالنقطه. الانفكشوس طلعوا في عندنا فايرال، في عندنا بكتيريال. الانفكشوس فايرال هو اصلا الموست كومن كوز اوف انفكشوس سترايدر، اللي هو لارنجيوتراكيوبرونكايتس. هذا اصلا موست كومن كوز، موست كومن ايش كوز، هذا موست كومن كوز وهو فايرال. بس موست كومن بكتيريال هو الاكيوت ابيجلوتايتس. اكيوت ابيجلوتايتس. نكمل الفايرال كوزز، اكيوت لارنجايتس او سبازماتيك لارنجايتس. البكتيريا الاكيوت ابيجلوتايتس هذا الموست كومن بكتيريال كوز، موست كومن بكتيريال كوز. اكيوت تريكايتس اللي هو ستاف اوريوس، او ديفتريك لارنجايتس. ديفتريك لارنجايتس اللي هو ترو كروب، لانه هدول اللارنجيوتراكيوبرونكايتس هو فولس كروب او سودو كروب، هذا بنسميه احنا ترو كروب، بنسميه ترو كروب. النون انفكشوس اللي هو اللي هي لارنجيال فورين بادي، او مثلا اللارنجيال فورين بادي. هذا موست كومن نون انفكشوس كوز اوف اكيوت سترايدر. موست كومن نون انفكشوس كوز اوف اكيوت سترايدر. الجواب شو ماله؟ فورين بادي. الجواب شو ماله؟ فورين بادي. لارنجو سبازم، لارنجيال ايديما، او لارنجيال كومبريشن. الكرونيك كوزز اوف سترايدر في عندنا كونجينيتال، في عندنا اكويرد. موست كومن كونجينيتال كوز اوف سترايدر او موست كومن congenital cause of chronic stridor. الجواب لارنجوماليشيا. شو الاذر كوزز؟ في عندنا شيء اسمه لارنجال ويب او لارنجال سيست، ريكوماليشيا، او congenital vascular ring. congenital vascular ring. في عندنا اللي في عندنا اكوايرد كوز للكرونيك سترايدر زي اللارنجال ستينوزس او لارنجال تيومر او لارنجال باراليزس او تريكيال ستينوزس. تريكيال ستينوزس بعض الاحيان. الاكيوت انفكشن سترايدر احنا حكيناهم اوريدي، اللي هو في عندنا اللي هي لارنجيوتراكيوبرونكايتس تطرقنا لها، الاكيوت ابيجلوتايتس كمان تطرقنا له، والسبازماتيك لارنجايتس مش كثير مهمه، عمهم سالوا عنه. هسا طلعوا شو عندنا اشياء. الاكيوت ابيجلوتايتس تطرقنا له في الموضوع اللي قبل، ارجوكم ركزوا عليه، بيسالوا عنه هون شوي له تفاصيل اكثر، ولكن الامور اللي اخذناها احنا غاد بتكفي باذن الله وما بدها اياه شيء. انتبهوا على الثمب ساين هاي في النيك اكس راي، لما نعمل لاترال نيك اكس راي بنلاقي ثمب ساين هاي بتدل على الاكيوت ابيجلوتايتس، ارجوكم انكم تركزوا عليها، بتيجي بالامتحانات. الابروتش للاكيوت ابيجلوتايتس طلعوا شو الابروتش. ميديكال ايمرجنسي، اتس ميديكال ايمرجنسي once it's suspected clinically must be admitted للانتنسيف كير يونت. artificial airway لازم نعمل consultation لانيستاتس او اي ان تي او بيدياتريشن عشان possibility of endotracheal tube insertion. هي واحد. اوتو انهاليشن نعطيهم اكسجين. culture for blood and possible epiglottic surface ناخذ culture. antibiotic الفيرست تايم بنبلش فيه ثيرد جنريشن كوفرسبورين اللي هو سيفتراكسون او سيفوتاكسين. بامكاننا نعطي امبسلين زائد سولباكتام اللي هو عباره عن زي الاموكسيكلاف، يعني بامكاننا نبلش اموكسيكلاف او امبسلين زائد سولباكتام. الكونتينيو انتبيوتيك لمده 7 ل 10 ايام. هسه هل الاكس راي اجباري عشان اشخص؟ لا، تشخيص الاكيوت ابيجلوتايتس برجع بحكي هو كلينيكال دياجنوزس، اتس نوت راديولوجيكال دياجنوزس. فاللاترال اكس راي بتدعم التشخيص، ولكن هي ليست لابد، يعني خطا ان ناخر المانجمنت عشان نعمل الاكس راي، فهاي ننتبه لها، ارجوكم ان ننتبه لها. هسه بشكل عام هل هو كومن ناو دايز الابيجلوتايتس؟ لا، لانه في عندنا فاكسينيشن، حكينا في عندنا ايش؟ فاكسينيشن. المانجمنت لهم الاكوت ابيجلوتايتس او حتى اللارنجيوتراكونايتس نفس الشيء، احنا نبلش فيهم كالم ذا بيبي، بنهدي البيبي، هيوميديفايد اوكسجين نعطي، اند ادرينالين نوبلايزر بامكاننا نعطيهم، كورتيكوستيرويد عشان نقلل الاديمه اللي هو الدكساميثازون. انت سيفير كيس نعمل ميكانيكال فنتيليشن اذا كان في عندي اير واي اوبستراكشن، كان عندنا اير واي اوبستراكشن. ارجوكم انكم تركزوا على هذا الموضوع. طيب الاسئله هاي كلها راح احلها انا وراح انزلها على الموقع، بس بدي انا بدي